أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيت نمبر 205 وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد